صدق تحكي؟ الخرابه من ضمن الورث؟ ممتاز. بعدين اخابرك بعدين يا اي فهمي. يونس؟ بلي حبي. خو ماكو شي. لا هذا صاحبي قاعد ينتظرني بال coffee shop. صاحبك؟ اي. لا اكو شي وانت ما تريد تقول لي. يعني شو قصدي؟ مو قلقتني يا بعد طولي حبيبي. قلقتي مني؟ اي. اروح حياتي اني اموت عليك حبيبي. حياتي انا ما عندي غيرك. تعال تعال خلينا نسوي مثلهم. الله شنو هالوجه الحلو. الله شنو هالبكن. الله شنو هالعيون ايش كبرهن. يابا شنو هالخشن بفتحات اثنين. الله حياتي تدرين بعيد الحب شو اجيب لك؟ شو تجيب؟ اجيب لك اغنية اوراس صلاح حسن. حياتي تدرين بعيد الحب شو اجيب لك؟ اغنية ابو راس. الله شنو هالشعر. الله شنو الكوشة. الله شنو هالجسم. الله شنو الدشبول. حياتي تدرين انت بتحكين شنو يعني؟ شنو؟ يعني بلبول ويغرد. حياتي تدرين انت بتحكين كأنك حصيني. الله هاي البنية تشبه ساندي بيل. لا هاي انت تشبه شنو ايش قلت؟ تشبهين مرت باباي. اقا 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 اقا. الله الله شنو هالسلوك. الله شنو هالسموم. حياتي انا كلش اشكرك لان انت دائما تجيبي لي هدايا. حياتي انت اكبر مقطاطه. حياتي تدرين شهر العسل وين نقضي؟ وين؟ ها نقضي شهر العسل بروسيا. حياتي تدرين شهر البصل وين نقضي؟ نقضي يم عمامنا بديوانيه. حياتي تدرين باكر شو اجيب لك؟ شو تجيب؟ باكر اجيب لك تليفون ايفون. حياتي تدرين باكر شو اجيب لك؟ تليفون فافون. يضحك الفطير يضحك. عباله بس هو يجيب فافون، احنا هم نجيب عنه. باكر تدرين وين نروح؟ وين؟ باكر نروح للمول. تدرين باكر وين نروح؟ نقعد بالهول. حياتي باكر نروح للمول. باكر نروح للقبور. وين؟ خلص الرصيد ماله. حياتي شنو هايتي؟ شنو هالعطور الفرنسية؟ شنو هالعطور؟ حياتي شحاطه اسفني. ها تدرين انت شبهي من؟ المن؟ شبهي انت كأنك اليسا. انت تدرين شبهي لمن؟ كأنك فطيسه. حياتي باكر نروح ناكل كنتاكي. حياتي باكر ناكل شنو؟ باكر ناكل كشفنينا بالكافي شنو؟ حياتي باكر نروح للسينما. باكر نروح وين نروح؟ وين؟ باكر نروح للسريفه. شوف حبوبتي. شوف هذا. ايش عندك هنا؟ شنو ايش عندنا؟ ايش عندك هنا؟ بيتنا، هاي زوجتي. اطلع برا. وذاك لا تغلط، لا تغلط. اطلع برا اقول لك. لا تقول اطلع برا. اطلع برا، ايش عندك هنا؟ اخي زوجتي هاي، احنا جوارينكم. اي انتوا هذا بيتكم واحنا هذا بيتنا. يعني انت مرتي؟ طبعا. يعني انت ام السحوره. وذاك. لا تقول مسحوره، هذا لا تقول ترى اجيب، دير بالك. لا. لا تغلط. لا، ما يخالف. قول مسحوره. هو خطيبها. هي تعطيني مصرف لعلمك، الحمد لله انا مكون نفسي. كون نفسك؟ ما محتاج الواحد اذوه، ايش بدا كلام. بحجك هذا، بحجك. أه؟ كون نفسك. ما حد ضحك. عيني يحبوني ناس جايين يحبوني عيني. عيني عيني ابو حنش، على كيفك، ما قلنا شيء عيني. عيني حنش ابو السهم. انت ابو السعوره. خلي بوقه. يا خلينا نبوقه يا متى الرجعه. ما تروح تلحقينا. خب امي داني انت مره وانا عامر ربيع مره. يما فدوه. ما علينا. قولي. اقول لك شنو، ايش عندك ويا هذا زاهي مدري راهي؟ فاهي شبيه؟ ايش عندك وياه يوميا قاعد انت وياه بالخرابه؟ قال لي احفر بالخرابه، يريد من عندي شيء ويصرف لي الراتب، وقال لي راح اجيب لك هدوم. يعطيك راتب؟ طبعا. لا، صار عندك راتب. اي بعد ما اخذ، يعني ما صرفين علي بعد. إي. اي الصبح تعطيني 25. اي حبيبي، يلا روح ارد احكي وياها على الخرابه. لا وهاي شنو؟ هي هاي هنا. هي هاي خرابه. لا. هنا ارد احكي وياها على الخرابه.